البنات ومرحبا بكم في فيديو جديده على قناتي غلاموروس. اليوم عاوتاني سوجي جديد وتيم جديد في القناه. كنحاول انني نبدل كل مره ندير اون فيديو في شكل باش المحتوى يكون فاريي. اليوم انا الفيديو غادي تكون على مي برودوي بريفيري، المنتوجات اللي جو بريفير لو بلوس، مي غادي نهضروا على كلكو فلوب اللي ما عجبونيش، اللي جي تيستي وما عجبونيش بزاف. مي الاغلبيه غادي يكونوا دي برودوي اللي كيعجبوني بزاف واللي كنصحكم انكم تستعملوهم او لا تشريوهم تجربوهم. دونك بسم الله غادي نبداو بلا ما نطولوا. يلا نبداو بالمكياج هو اللي فيه لي برودوي بزاف. الوغ ناخذ اول واحد وناخذ بالواحد ونشوف باغازاك. دونك ما كاينش شي ترتيب. غادي نبدا بهذا ذا بروفيشنال مات ريسكيو ديال ذا بينيفيت. دونك هذا خديته باسكو عندي لابو ديال الوجه ديالي ميكست. دونك عندي لا زونتي اللي مزيته بزاف. خديت هذا باش نجربه باسكو il est vraiment fait pour ça. c'est pour la matité. C'est un produit pour la matité, donc il matifie la peau, mais franchement aucun résultat. Yani vraiment je sens aucun résultat, je sens aucune différence فاش كنديرو ولا ما كنديروش. هو عنده واحد لا تكستور بحال لو جيل بحال هكا. فوالا سي دوماج ان لو بروميير برودوي سي ان فلوب، مي دوكو هذا ما ننصحكمش بيه سورتو كو لو بري ديالو il est pas négligeable، دونك ما رخيصش. دونك ça pour moi voilà. ها هو كيبان لكم باقي عامر. جو كرو كو استعملته شي 3 4 فوا ومن بعد ما بقيتش كاع كنديرو نسيتو. دونك فوالا بروميير فلوب. ندوزو لو سويفون وتا هو ان فلوب. مزيان نبداو بلي فلوب كومسا نخليو لي طوب حتى الاخر. هذا سي ان سوان بور لي يو ديال غارانسيا لارم دو فانتوم. هذا سي ان سوان نورمالمون بور لي كونتور des yeux et les paupières. C'est un anti-cerne, anti-poche, anti-rides, anti-relâchement et hydratant. عنده 5 brevets. Donc je me suis dit c'est à essayer. En fait اش كتحلوه عنده هنايا واحد لابي بحال هكا كدور و سي ان برودوي بلون كديروا بحال هكا. سي ان برودوي بلون دونك كتابليكيو هكا على العين كامله ومن بعد كاتبين كيل فو تابوتي بحال هكا حتى كيدخل و il éclaircit le contour des yeux etc. مي بحال كيما ما غاديش يبان لكم. المشكل ديالو هو انه فيه لا ماتيير. دونك فاش كنكون كنطابوتي باش لا بو تشرب هذاك لو برودوي كيبدا هذاك لو برودوي كيتفرتت بحال ما حدي انايا زعما كنحاول انني ندخلو غير كينشف كيبدا كيتفرتت. دونك فينالمون كنلقى عيني عامره بهذاك لو برودوي بلون كيتقشر داير بها. دونك امبوسيبل دو لو ميتر سو لو ماكياج باسكو غادي يبان و il est fait pour. donc normalement خصك ديروه الصباح وعشيه pour hydrater le contour des yeux. donc et puisque اصلا كتحسي به انه ما دخلش في لابو يعني بدا كيتفرتت سي كو ما دخلش يعني لابو ما استفداتش منه بقى غير في الفوق ودغيا كيتحيد و اون بليس كتبان هذيك الدواره بيضاء بحال هكا على العين. دونك حتى هذا باقي عامر. حاولت معاه فريمون بليزيور فوا، جربت بليزيور تكنيك مي سا مارش با بور موا. دونك حتى هو جو لي ابوندوني. دونك سي ان فلوب بور موا دوماج. هذا بوتيتر الناس ما يكونوش داكور معايا. je ne sais pas mais dans tous les cas pour moi c'est un flop. c'est le fond de teint ديال MAC Studio Fix. دونك هذا فريمون ما وافقنيش كاع، ما كيصلحش ليا بالمره. كيبقى ليا فريمون كتبقى واحد لاكوش ديال الفون دو تان كنبان انني دايره الفون دو تان اون بليس كينشف. وسورتو الا كانت لابو سيش، حيت انا قلت لكم عندي لابو ميكست. دونك الي سيش هكا كيكونوا عندي دي تاش دو سيشخيش دي زول كتبينهم كتر كيزيدوا بانو اون بليس قريب لو كونتور دي يو حتى هو. دونك هذا ما وافقنيش كاع وما عجبنيش كاع حتى هو. راه كما كتشوفوا باقي عامر. جو سوي ديزولي. كتشوفوا واحد الظل هنايا جاني في وجهي. دونك الشمس كتمشي وكتجي وانا حدا الشرجم. دونك نحاول نحاس شويه هكا باش نحيد منه بحال هكا. ندوزو دابا لهاد الماسكارا. ما غاديش نقول عليه فلوب
ce serait not fair. Ce serait not fair أنا نقول عليه flop. Mais شنو نقول لكم بحال ça vaut pas le coup. Ça vaut pas le coup côté rapport qualité-prix. Donc هذا c'est le mascara grandiose ديال Lancôme. إلا كتعرفوه. Ou la particularité ديالو أن الشيتا hop la brosse دايره بحال هكا. كما كتشوفوا معوجه. Donc هذا في l'application il est vraiment top. Il est pratique فاش كديروا بحال هكا باسكو ما كتقيسوش هذيك عرفتي هذيك الطبعه اللي كدار هنايا ديما ديال الماسكارا وحتى في لي سيل ديال التحت كتقبطوهم مزيان. دونك هذا on va dire que c'est le point fort ديال هذا الماسكارا. Par contre côté application جاني عادي جدا. Même je trouve que كاين دي ماسكارا احسن منه بزاف. انا باغ اكزومبل better than sex كيجيني لو ميور اللي وافقني انا بالنسبه لي انا وبالنسبه لليفي كو جو شيرش في لي سيل. دونك كنبغي انهم يطوالوا ولينين يكونوا مفرقين باسكو سي ان ماسكارا بور لو فوليوم اوسي. دونك كيجيو بحال كيتلاقاو كوميم كيلكو سيل. و لو بروبليم كبير هو لو بري 38 €. Normalement qu'il y a un pack promo fait le mascara, un mini démaquillant au mini creux noir, mini crayon à 38 €. Et ça je trouve vraiment que le prix est abusé. هذاك الشيء علاش قلت لكم ماشي un flop mais ماشي un truc waouh par rapport le prix ديالو. و je trouve même que Hypnose ديال Lancôme احسن منه في لابليكاسيون كما قلت لكم ليفي كو جو شيرش ديال الماسكارا. دونك هذا داكشي علاش حطيته حتى هو مع لي فلوب. سي فريمون لو رابور كاليتي بري كو جو تروف انه il est pas très rentable. دابا ندوزو قبل ما ندوزو لي توب ندوزو لي مزيان سا باس. دونك غادي نهضر لكم على هاد لا كريم ديال ماي كلارانس سميتها هذيك عرفتوا هاد لاكام اللي خرجت سميتها ريبوست. Donc هاد la crème normalement c'est une crème matitée hydratante. Donc il hydrate ou en même temps il matifie. Donc la particularité ديال هاد la gamme اللي خرجوا انها فيها des produits naturels. Donc فيها l'eau de coco, l'extrait de rose des Alpes, figue, graines d'acérola, baie de goji, reine de pré, arbouze. Voilà, des produits ou là des ingrédients naturels اللي كيعاونوا انهم يرجعوا الحيويه للبشره ايتترا. بالنسبه لا تكستور ديالها الي ليجير دايره بحال هكا. الي اونتر جيل اي كريم ماشي ثقيله وماشي جيل. اغريابل ا بورتي فاسيل ا ابليكي ما كتحتاجوش انكم تبقاو تدلكوها بزاف باش تدخل ايتترا. داكشي علاش حطيتها ماشي فلوب وماشي توب. Mais je trouve que le prix ديالها يمكن يقدر يكون محسن او زعما moins cher بلو ميم افي. ما حسيتش انه كاين شي شونجمون كبير في لابو ديالي مي اون ميم طون ما دارت لي حتى شي الرجي. لابليكاسيون ديالها مزيانه ريحتها مزيانه ايتترا. دونك فوالا il est bien. On va dire qu'il est bien. Produit suivant غادي يكونوا بلس 3 غادي نهضروا على لي برونزر. دونك عندي غادي نكومباري بين باما ماما ديال The Balm اولا ديال ذا بينيفيت و نارس هذا سميتو لاغونا. دونك هاد لي 3 دونك جربتهم 3 بيهم. اي الا بغيت نكلاسيهم اولا نقول لكم زعما مو بريفيري سا ريست لو اولا ديال بينيفيت. الا كنتو غادي تشريو زعما واحد ان برونزر اللي مزيان اللي كيشد مزيان واللي la pigmentation ديالو مزيانه واللي facile à appliquer ou facile à travailler vraiment هو اولا ديال Benefit. il est vraiment bien. و surtout حتى الشيتا ديالو pour l'application هذه il est vraiment pratique واخا صغيره بحال هكا. pratique surtout pour le contouring ديال le nez وحتى ديال لي جو. هذا c'est un coup de cœur. c'est mon préféré vraiment. نبقاو في لو تان بغيت نوريكم هاد لا باليت ديال لي هايلايتر ديال نيكس. هادي جو كخوا كو توت لي فوتو اللي كتشوفوا لي فيديو اللي كتشوفوا دوبوي 6 موا سي هاد لا باليت ديال نيكس. دونك كي دي نيكس دي ماشي شي بري اكزوربيتون. دونك لي بري سون فريمون كونفينابل. فيها 6 ديال لي تانت
كما كتشوفوا ديال الهايلايتر. Et c'est vraiment très très pigmenté و l'effet vraiment très beau. Donc هذا كندير بزاف هاد الشامبان هو اللي كندير هنايا في عينيا، وهاد لو روزي ان بو كنديرو هنايا كيجي بحال بلاش ايلايتر. هاد لا باليت جو كروا ان تري بون رابور كاليتي بري، ما غاديش ندموا عليها الا خديتوها. وكما قلت لكم غادي تاخذوا اون باليت بحال هكا فيها كلشي، يعني تقدروا تستعملوها بزاف ديال الحوايج. بيسك هضرنا على لو فون دو تان فلوب دونك ديال ماك، بغيت نهضر لكم على مون فون دو تان بريفيري دو تو لي طون. كنستعملو جو كرو هادي اكثر من عامين ملي اكتشفتو، وهو اللي كتشوفوا حتى هو في لا بلوبار دي فوتو ديالي ديال لي فيديو. دونك هو ديال جورجيو ارماني لومينوس سيلك. هذا l'application très facile كيعطي ان تان سوايو، ما كيبانش كاع على كيبانش انك دايره اون كوش ديال فون دو تان. il est lumineux ما كيجيش مات، يعطي بون مين، facile à appliquer. tout ce que j'aime un fond de teint كاين فريمون في هذا le fond de teint je l'adore. alors par rapport au prix il est pas donné كيدير 54 اورو جو كرو باش كناخذو 54 اورو. شي مرات كيكونوا دي برومو دونك سوفون كناخذو ب 40 اي كالك. و لا تانت ديالي هي 5.5 الا كنتو كديروا لا ميم تانت كو موا. دونك هذا سي ان غرو كو دو كور. ensuite غندوز لهاد الايلاينر كو جادور، وحتى نتوما فو لافوي ادوري في لي فوتو اللي كنحط فاش كنكون دايراه. هذا سي لو ايلاينر بلو الا شفتو في لا فوتو ديال انستغرام، حطيتها في انستغرام. هذا ديال سيتي كولر كوزميتكس اي لا كولور ديالو اي مانيفيك بحال هكا. ما عرفتوش كتبان ولا الا كانوا كيعجبوكم الايلاينر كولوري سورتو هذا لو بلو كنصحكم به فريمون اي مانيفيك. انا هذا جو لادور. ensuite بغيت نهضر لكم على مون برودوي بريفيري ديال الحجبان اللي هو ديال بينيفيت. دونك سي بريسايزلي ماي برو بانسل، انا كندير نيميرو 4. دونك هذا سي مون بريفيري كيتقادا كنعاود نشريه. دونك سي ان كريون بحال هكا رقيق، لابليكاسيون ديالو ساهله. في الجهه الاخرى عندك هاد الشيتا باش كنمشطهم، و يفي لافير فريمون كيعطي ما كيعطيش هذاك كيعطي ان ايفي ديال تو لي جور. دونك هو هذا un effet naturel ديال tous les jours. و l'application surtout l'application ديالو سهله. دونك الصباح قبل ما نمشي للخدمه سي فاسيل، je l'applique très facilement. من بعد كنمشط و فوالا c'est fait en 1 minute. دونك هذا حتى هو c'est un coup de cœur, c'est une valeur sûre on va dire. واخر ارتيكل دوكو ديال المكياج اللي غنهضر لكم عليه هو c'est un démaquillant ديال les yeux. maquillage résistant à l'eau donc waterproof. C'est un démaquillant biphasé ديال Yves Rocher. Yves Rocher بحال Sephora حتى هما j'étais بزاف déçue par leurs produits, mais je suis pas très fan des produits ديال Yves Rocher. قليل بزاف فاش كتعجبني شي حاجه ديالهم. et donc هذا عجبني comme par hasard. donc كما كتعرفوا Yves Rocher tous les 2 jours عندهم -50% تقريبا فين ما مشيتو كتكون عندهم -50%. Donc n'hésitez pas, il a كانوا les soldes, pourquoi pas ما تاخذوش هاد pure bleuet. donc هذه كلها ديال شحال فيها هذه 200 مل جو كوا خديتها ب 2 اورو اي كلك في هاد لي soldes. et franchement il fait l'affaire, il démaquille bien. c'est un démaquillant biphasé ديال waterproof, il est très bien. pas besoin تاخذوا شي حاجه vraiment plus cher. donc voilà نكونوا سالينا المكياج. ندوزو لي سوان دو كور. لي سوان دو كور غادي نبداو بواحد الحاجه مهمه بزاف سورتو في هذا الصيف اللي هي لي ديودورون. دونك هذا الصيف جربت بزاف ديال لي ديودورون باسكو انا كنعرق بزاف فاش كيكون الحال سخون وموسوسه اون بليس. دونك كل شويه كنبقى جو ديتيست الناس اللي كيدوزو من حداك وكتكون فيهم الريحه. والمومون بقاو عندي زعما هادو محطوطين. هذا ديال سانكس ديرمو سنسيتيف دوف بيان سور راكم عارفينها، هادي 0% سيل دالومنيوم. اي هادو بالنسبه ليا سي دي بيغ فلوب فريمون. ما صحوش ليا كاع. لا فان د لا جورني فاش كندخل كنحس براسي ماشي هي هذيك.
parce que كما قلت لكم دونك كنبقى مسوسه دونك كنحس براسي انني جو سون با بون ما كنحسش براسي encore fraîche ولا جو سون بون دونك قلت لكم على هادو باسكو enfin j'ai trouvé le déodorant اللي كنت كنقلب عليه واللي هضرت لكم عليه في انستغرام. دونك الا ما كنتوش متبعيني في انستغرام تبعوني باسكو جو بارطاج لي ستوري فاش جو reçois de nouveaux produits وكنبدا نتيستيهم ايتترا. دونك لو ديودورون لو زي ديودورانت هو هذا ديال شميت bergamote et lime. دونك جي ديسيدي انني نبدا نجرب هذا. سي ان ديودورون ناتوريل 100% naturel, vegan, il est sans aluminium, sans propylène et un parfum artificiel. Donc vraiment il est très très naturel. Ou ça, فاش كتشوفوا les ingrédients ديالو فهو à la base مصاوب bicarbonate de soude. Ils sont vraiment très bons. Et franchement هذا toute la journée je suis fraîche, je sens pas mauvais du tout. Alors هادو les points positifs. Donc il est naturel, les ingrédients ديالو naturels, ما تخافوا حتى شي حاجه و il est efficace pour الريحه. Le point اللي ne peut ne pas convenir à tout le monde, c'est que puisqu'il est naturel ومصاوب بالبيكربونات de soude, فهو il est pas كيفاش نقول لكم الا شفتوه بحال هكا راه كيبان لكم بحال سي اون بات ديال البيكربونات de soude. Que après un moment هذيك لا بودر اللي غادي تابليكي وكتدخل في هذوك الطويات ديال لي زيسيل. ابري ان مومون في لا فان د لا جورني في وسط لا جورني الا شفتو غتلقاو ان هذوك لي بيكربونات دو سود دخلوا في لي بلي ديال لي زيسيل دونك كيبانوا كيتجمعوا في لي بلي. دونك هذا الا كنتو لابسين ان ديباردور ولا هزيتو يديكم ولي زيسيل ديالكم باينين سي با تري اغريابل ا فوار. C'est pas très glamour فاش كنشوفوا انه كاين des résidus في les aisselles. Donc voilà, c'est dommage. Donc هذا c'est un coup de cœur pour moi هذاك الشيء علاش بديت. Ensuite ندوزو les crèmes hydratantes ديال لو كور. هذا بلا ما نعاود نهضر لكم عليه شفتوه sûrement في لا فيديو ديال لا كيراتوس بيلير دونك ديال جلد الدجاج وديال لي بوين انكارني. دونك هو اللي باقي كنستعمل باسكو il est vraiment حتى هو c'est une valeur sûre, il hydrate, fait l'urée 10%, donc il fait l'affaire. إلا بغيتو تعرفوا عليه plus d'infos donc غادي تلقاوه في la vidéo ديال la kératose pilaire. في la même catégorie donc hydratation du corps ou ديال جلد الدجاج ديال لا بو اللي كتكون شويه حرشه ايتترا. كاين هذا لو برودوي اللي عاد جربته en fait شريته شحال هادي وما عرفتش علاش بقى مخبي مع لي برودوي اللي ما استعملتش. Et j'ai repris dernièrement, il y a 2 semaines, et vraiment j'ai été bluffée par le résultat. Donc c'est une crème corps d'El Garancia, smitha anti-peau de croco, formule ensorcelante anti-peau de croco. Donc il y a dit. 3 on a raffermi, gomme sans grain et sans rinçage et nourrit et hydrate 24 heures. Donc vraiment j'ai repris surtout à les cuisses. pour la kératose pilaire donc avec le fait فاش كتقيسو ما كتلقاوش لا بو رطبه بزاف et vraiment en 3 jours شفت une grande différence. الا قدرتوا انكم تجربوا n'hésitez pas الا صدق لكم الا وافقكم بحالي ففريمون il est très bien. ردوا البال juste parce que مكتوبه فيه crème de corps et ديما je me fais avoir parce qu'il est un peu liquide quand même donc داير بحال لي دو كور ديما كندير منه بزاف. دونك ردوا البال فاش تبغيو تابليكيو ديروا غير شويه باسكو il est assez liquide وردوا عليه الخبار واش حتى نتوما صلاح لكم با. مي هذا فريمون je suis satisfaite من هاد لا كريم وفريمون سي اكتشاف السنه بالنسبه ليا. دونك هذا حتى هو غادي نعاود نشريه فاش يتسالى باسكو جاني تري بيان. هذا il est top. Et puisque كنهضروا على البيلين غادي نهضروا على هاد لا جولي اكسفوليونت اكلا ديال ايف روشي. دونك حتى هي خديتها باش نجربها بو نورمال ميكست هيدرا فيجيتال. دونك سي اون جولي اللي ترانسبارونت وفيها هادي هذا en fait c'est une gelée mais فيها des petites billes pour gommer la peau.
اش غنقول لكم حتى هي عطيتها فرصه جربتها فريمون شي 5 ولا 6 ديال المرات باش نتاكد. En fait, il est nul, tout simplement. كما قلت لكم لي برودوي ديال ايف روشي ما كيعجبونيش بزاف زعما سي رار فاش كنلقى شي حاجه كتعجبني. الوغ لا بروميير شوز سي كو فاش كديروها وكتغسلوا ايتترا بحال الا تونسيفي هذوك لي زون دو سيشريس، هذوك لي زون هنايا باغ اكزومبل هنايا اي بلاصه اللي هي ديجا سيش كتلقاو فيها هذوك القشور بحال عاوده تزاد عاد مازال تبيناتهم ماشي كتحيدهم. دونك ليفي غومون ديالها اللي با تري بيان. لو بير ماشي هو هذا سي كو واللي ما عجبنيش فيها بزاف اللي ما عجبنيش فيها كاع زعما لو بير سي كو هذوك لي بي en fait c'est des billes blanches vraiment blanches بيضين بزاف. فاش كتغسلوا وجهكم وتساليو وتقولوا صافي راه دوشنا وكتخرجوا غادي تلقاو وجهكم كامل عامر بدوك لي بي كيلصقوا مي دون فاصون انكرويابل. دونك ديما فاش كنغسل وجهي وكنقول راه هادو كيلصقوا كنعاود نغسل وكندير وجهي تحت الرشاشه ايتو غير كنخرج كنلقاهم بارتو في حجباني كيدخلوا في الحجبان كنلقاهم تحت عيني في ليسيل ايتترا وخصني نبقى نحيد وحده بوحده. دونك فريمون il est pas du tout pratique pas du tout mais pas du tout. هذا c'est un big flop pour moi. Voilà ممكن نديرو ابري نديرو الرجليه ولا اليدي mais sinon pour le visage c'est mort. Donc هذا c'est un flop pour le visage. ندوز دابا لا دوش بغيت نهضر لكم على هاد لي جيل دوش ديال كودالي. Donc عندي هاد لي دو سي تي دو فين اي روز دو فين مانيفيك الريحه مانيفيك. الا كانت عندكم لا بو سيش حتى نتوما دونك انا كنستعمل غير دي جيل لي سون سافون. انا لا بو ديالي الي اتوبيك الي اتوبيك اون بليس لا كيراتوس بيلار دونك ممنوع عليا انني ندير الصابون حيت كينشف بزاف دونك ديما كنستعمل دي برودوي سون سافون. دونك هادو سو سون دي جيل دوش او توليرانس سون سافون سون بارابين pour tous les types de peau. و bien sûr الريحه ما نهضرش لكم عليها كتخرجوا ريحتكم كتحمق. الا قدرتوا تشريو هادو بون سورتو هذا جو لو بريفير تي دو فين il est magnifique. et pour finir نساليو بالشعر. بغيت نهضر لكم على هذا لو شامبو ديال فرون بروفو. il est sans silicone en plus et il est au beurre de karité et huile de coco. Donc pour les cheveux secs ولا اللي كيتنفخوا ولا اللي خاصهم اللي ماشي ديسيبليني ايتترا ولا les cheveux épais il est vraiment très très bien. En plus il est idéal pour les cheveux méditerranéens. هذا فريمون فاش بديت ملي شريته بديت كنديرو مابقيتش كنحتاج انني ندير ابري شامبوان اولا ندير ان ماسك ابري. فريمون كيجيني الهيدرات il lave très bien il est sans silicone donc ما كيتقلش الشعره. je crois que c'est la première fois اللي كنلقى ان شامبوان كيعجبني و جو ريكوموند. دونك هذا الا بغيتو تجربوه واش غادي يوافقكم حتى نتوما ولا لا. دونك كل واحد سا ديبون ديال التيب دو شوفو ديال كل واحد وحتى لو ريزولطا اللي كيقلب عليه. مي بور مو هذا سي مون شامبوان بور لو مومون. دابا غادي ندوز نهضر لكم على الماكله دي تروك اللي حتى هما عجبوني دونك غادي نبارطاجيهم معكم. اول حاجه هي هاد لي بتيت بوتاي ديال سيترون. ما عرفتش واش حتى نتوما بحالي ولا لا مي كنشري سيترون زعما ناتوريل كيبقى كيخسر في الثلاجه حيت ما كنستعملوش ديما. الا خديت هذيك القراعي اللي كيكونوا في السوبر مارشي حتى هما ديال ما عرفتش شحال كيكون فيهم 50 سنتيلتر ولا 30 حتى هي كتبقى بزاف. دونك في الاخر ما كيبقاش فريمون فيها هذاك لو غو ديال سيترون ولا حتى انا نفساني كنقول tu vois هذوك الفيتامين هذوك لا فيتامين سي وداكشي كامل ديال السيترون ما غاديش يبقى فيه باسكو صافي لونطون هو محلول. اي دونك لقيت يا با لونطون هاد لي دوزيت en fait ça s'appelle des dosettes من كارفور بحال هكا. en fait c'est des petites dosettes مفرقين نوريكم بحال هكا ديال 8 مليلتر يعني كتستعملوا هكا وحده في لا سالاد ايتترا والاخرين كيبقاو مسدودين. دونك هذا جو تروفي كو سيتي تري بيان. دونك هذاك الشيء علاش سيتي تري بون ايدي. دونك هذاك الشيء علاش جو لا بارطاج افيك فو. فريمون هذا سي لو كود كور ديال لي كورس دارنيير. في اطار الاكل توجور بغيت نهضر لكم على هاد لي سيريال ديال نيسلي فيتنس. هادو كيعجبوني بزاف باسكو دو ان ils sont riches en vitamine B et en fibres et en fer.
Donc انا كناخذ شوكولا نوار سكي تري بيان باسكو لو شوكولا نوار راه ميم في ان ريجيم كتلقاو انكم vous avez le droit انكم تاكلوا 2 كاري ديال الشوكولا نوار بار جور باسكو فيهم المغنيسيوم aussi donc ça aide à se détendre à détendre les muscles etc. donc هادو الصباح كنفطر بهم مع الحليب ça fait presque un repas complet donc كتزيدوا عليهم un fruit par exemple où vraiment ça cale donc je tiens sans problème حتى الغدا. كنتو des adeptes ديال les céréales او لما كتقدروش تفطروا الصباح نيزيتي با انكم تجربوهم. الا ما قدرتوش على شوكولا نوار شوفوا شوكولا ولي مي من الاحسن انكم تاخذوا شوكولا نوار فيه موان دو سكر. نهضر لكم على هادي غادي تكونوا حتى هي شفتوها في انستغرام ديما كنحطها على هاد لا لامب ديفيزور. فايت سي اون لامب اي ان ديفيزور دو بارفان دونك كتحطوه هنا ان فيت فاش كتشعلوها فيها 3 نيفو دونك هنايا كتقيسوها بحال هكا وكتبقى تجهد وهنايا فيها هاد لو بتي ترو بحال هكا لو كرو. هنايا كديروا اون ويل اسونسيال انا سوفون كندير الا بغيت ان بو دو فريشور l'huile de citron bio soit كندير دو مسك الا بغيت الريحه بلوس عربيه ديال المسك ايتترا. اي فوالا فرانشمون في الليل نيزيتي با انكم تشوفوا فاش كنديرها في انستغرام كتعطي واحد لي في زوين كتعطي دي بتي بوين و واحد l'atmosphère romantique calme détendue ou en même temps vraiment elle marche très bien donc كتسخن parce que هذا c'est du céramique كتسخن و du coup كتديفوزي هذيك الريحه ديال l'huile essentielle. donc هذه من ناتور ديكوفرت ما شريتهاش انا جاتني كادو مي فوالا تقدروا تلقاوها في ناتور ديكوفرت. هي هادي ما عرفتش واش عرفتوها ولا لا هذا سي ان سوبور بور بيسي دونك من ايكيا. الا كنتو بحالي كيعجبكم انكم تخدموا على البيسي وانتم فوق لو كانابي دونك ماشي في البيرو ماشي فوق كرسي ايتترا ولا بغيتو ترتاحوا دونك هذا يلي تري بيان كتحطوا هاد لا بارتي على رجليكم وهنايا كتحطوا البيسي يلي تري براتيك فرانشمون ميم الماكله شي مرات كنجيب الفطور هنايا دونك اي حاجه بغيتو تكتبوا بغيتو تقراو ان ليفر دونك فريمون يلي تري براتيك اون بليس يلي ديتاشابل دونك تحيدوه سي جامي بغيتو تحيدوه جو سي با واش كيتصبن ولا لا مي بون فوالا دونك هذا سي ان توب بور موا فريمون يلي تري براتيك جو تروف وماشي شير اون بليس جو كرو. دونك هذا كاين في ايكيا قلنا سخفت بالهضره بهذا غادي نكونوا سالينا لو سوجي ديال هذا النهار. جيسبر ان هاد لي برودوي اللي وريتكم تكونوا استفدتوا شويه سواء كنتوا عارفينهم و بصح فوزيت اوكي افيك داكشي اللي قلت سواء ما كنتوش عارفينهم دونك تقدروا تجربوهم سي سا فوز انتريس. وما تنساوش انكم ديروا جيم لا فيديو وديروا ابوني باش يبقاو يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي نوفيل فيديو. ما عرفتوش هاد لا فيديو اللي جايه ولا اللي من بعد عندي لكم اون سوربريز دونك stay tuned. Bye bye.